اهلا ومرحبا بكم الناس الكل. وصفتي اليوم باش نعملوا ساندويشات ساهلين خفاف وبنين على الاخر. اول باش نحضر ال pâte اللي هي متكونه من 300 غرام فرينه، عليهم شوية ملح، مغرفه كبيرة خميره فوريه، ماء دافي باش نلم به العجينه. بعد ما تتلم معايا باش نضيف لها مغرفه كبيرة زبدة تكون طرية شويه، نعجنها بالباهي ونخليها ترتاح قرابة نصيف ساعه. العجينة خمرت معايا، باش نقسمها ونكورها، وال quantité هذه طيحت لي 5 كعبات. وكيما تراو حليتها بالقلقال جويده، وباش نطويها ونقرصها بصوابعي باش بعديكا ما يتحلش معانا الخبز. نعاود نخليهم يرتاحوا قرابة ربيع ساعة وندخلهم لل four على 180 درجة. الخبز حضر معانا، جاي طري على الاخر. وتويكا باش نحط له ال farce اللي هو متكون من هريسة، جبن توابع، سلطة مشوية، عندي سادة frites، escalopes grillées وجبن موتزاريلا. ندخلها لل four قرابة ربيع ساعة، وهكا الساندويشات يحضروا معانا، جاو خفاف وبنين على الاخر. تاكلوا صحة وبشفاء وبسلامة.